النور، صباح الفل، صباح الياسمين البنات حبوباتي، كي بقيتوا على خير؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة. وكالعادة فيديو جديد اليوم، غندردش معكم شوية في هذا الفيديو اللي انا كنتمشى و même temps غنشارك معكم، نتعاود معكم شي شويه. كي بقيتوا مع سلا العام؟ تقريبا دابا حنا في الاخر ديال الاول شهر 6، يعني الوليدات مساكين ديال البكالوريا، الله يسهل عليهم، الله ينجحهم والله يفرحهم. واللي ما نجحش، الحياة ما كتوقفش، راه باقي كلها كياخذ اللي مكتب ليه واللي مقسمو له الله. المهم الواحد ما يحبش في سميتو في الخسارة ديالو. المهم انه واخا يطيح يوقف ويقول بسم الله ويتوكل على الله، لان اللي مقسمو لك الله غادي تشوفوا. ونقول لوليداتنا اللي باقي ما طلعوش، ان شاء الله الله يسهل عليهم. وحنا الاباء الله يقدرنا، الله يقدرنا والله يعاوننا على وليداتنا باش ان شاء الله نكونوا معاهم في حياتهم. واليوم كنتمشى معكم ونتعاود معكم شوية على، الحمد لله خرجت نتمشى، لان فعلا انا الصراحة كنت ناسه بزاف هاد العام. كنت دوزت واحد المرضى صراحة ودرت فيها واحد العمليه، وهذيك الموراها الصراحة جاني واحد الخمول وواحد العيا وما كنتحركش، ما كنخرجش، ما كنتمشاش، وبعدت على الماكلة الصحية اللي خلاتني كسبت واحد الوزن اللي حقيقة خايب. ودابا نضت فقت الحمد لله، الحمد لله على صحتنا الحمد لله. دابا نتوكل على الله، نوض ونتمشى ونتحركوا شويه، نبعدوا على الضغط، نبعدوا على الحاجة الخايبة. الانسان خصو يحاول على صحيحته. لقيت راسي غادية في واحد السبات، واحد ناعسه بحال اهمال كامل لذاتي. ولكن الان نفيقوا من الحياه، ضروري واحد النهار كاين واحد كيطيح، واحد النهار تيوقف والحمد لله. خصنا غير ما نبقاوش غاديين في هذاك ال rythme. وكما كتعرفوا كنت درت واحد شحال هادي، يعني كنت كنشجعكم، وانا دابا باغا اللي يشجعني الصراحة على انني نقص الوزن ديالي، لانني فعلا فعلا كسبت واحد الوزن اللي كان خايب. ودابا الصراحة السيمانة اللي فاتت فقت فقت فقت، لقيت راسي كنت ناعسه وفقت، نوض نتحرك شويه. رجعت للاكل الصحي اللي هو الصراحة ما كاينش بحالو، ونبعد من كل ما هو مقلي، كل ما هو ساندويتش، كل ما هو حاجة خايبه. والله يعاوننا، حيت راه الصراحه صعيب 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 صعيب. راه ماشي نقول لكم سهلة انك تنقص، انك تنقص في الوزن سهل، ولكن خص تكون عندك واحد العزيمة اللي تكون قويه، اللي هي تخليك تزيد وتخليك تزيد القدام. surtout خص يكون عندك واحد التشجيع اللي من ذاتك، من نفسك لراسك، ما تستناش شي واحد اخر يشجعك، ولا انت، انتي، انا راسي. خصنا نشجعوا راسنا، نشجعوا نفكروا في صحتنا، لان حتى حاجه، حتى حاجه، حتى حاجة في الدنيا ما كتستاهل ان الصحة ديالنا ندهوروها ونخليوها تضيع منا، لان لا مشات لك صحيحتك مشات لك الحياة كامله. الله يكون معنا والله يقدر والله يشافي كل مريض والله يقدرنا على اننا نبداو. لكل واحد محبط، كل وحده نقصت الوزن ورجعت وحست بالاحباط، دخل معايا في هذا الفيديو، تبدا معايا، نشجعوا بعضياتنا، توكلوا على الله، لان الحياة ما كتوقفش. واحد الصباح كنفيقوا، كنحلوا السرجم ديالنا، تلقاو الهواء، تلقاو الجو زوين، تلقاو الراحه. يعني نحاولوا حنا نقلبوا على الراحه. دائما تنقولها، قنطانه. عيانه ما تبقايش جالسة في الفراش، نوض خرج تمشى تحرك، ما تبقايش جالسة، ما تبقايش جالسة مغطيه ومتكيه، لا نوض نوضي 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 نوضي، حيدي الخمول، لبسي اي حاجة عندك، جلابتك اي حاجة، تمشاي تمشاي وتحركي وخرجي من هذاك الضغط اللي انت دائما جالسة، ولا فيك النعاس ولا عيانه ولا، خرجي تمشاي تمشاي حدا دارك، تمشاي واخا غير نص ساعة، ونص ساعة كافيه في النهار، ماشي ساعة ولا ساعتين ولا نص ساعة د المشي كافيه انك تحيدي منك الخمول، وغتخرجي وغتحسي بواحد الراحة، واحد الحاجة حيدتيها من دماغك. surtout ملي كتخرجي وكتنفسي مزيان وتبعدي على الضغط، اي ضغط كان عندك، يعني مع الخدمة، الوليدات، اختيار الغدا، العشاء ديالهم، الفطور ديالهم، راك عارفين حنا الامهات، يعني الام كتكون مضغوطه صراحة في الحياة ديالها، ولكن ضروري خصنا نخصو راسنا ونخصو لنفسنا الراحة ديالنا، نفسنا كما كنقولوا نعزو راسنا، نبغيو راسنا، نعزو نفسنا، لان الا ما بغيناش راسنا ما عندنا ما نعطيو لا لوليداتنا لا لحياتنا لا حتى حاجة. الانسان اللي ما تيبغيش راسو حتى الناس اللي معاه ما غيكونوش سعداء، لان هو نفسه ما عزيزش عليه، كيفاش غيعطي السعادة اللي حداه وغيبغيهم وغادي يعطيهم الطاقة للوليدات. اللهم نتوكلوا على الله، نبداو اول حاجة نفيقوا الصباح، نشربوا الماء، نشربوا الماء مع الحامض، مع واحد نقيطه الحامض، شربوا واحد 2 كيسان حتى 3، وغتحسوا بواحد الفرق حتى في الوجه ديالكم. الصراحة انا تنقولها لكم، وتمشاو تمشاو، وان شاء الله يكونوا فيديوهات اللي غيكونوا جداد ان شاء الله، اللي غنشارك معكم فيهم بزاف الحوايج، وغنقول لكم ان شاء الله لا نقصت، وبالتشجيع ديالكم bien sûr، لان نتوما هما الحباب ديالي العزاز اللي كتشجعوني وكنشجعكم. نتمنى كل واحد شاف هذا الفيديو وحس بالخمول يتوكل على الله، ينوض يتحرك يتمشى، يبعد من هذاك التليفون او التلفازه، كل ساعة جالس حداها تيشوف فيها النهار كامل. الحياة ما كتوقفش في التلفازه، ما كتوقفش في هذا. تحركي تحركي تحركي، خرجي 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 خرجي، ما تخليش.